السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا اليوم طلعنا الطيور يسبحن. شوف شباب، ذا الفرخات جاي يطبن، نطلعهم شباب. طلع الطيور شباب. ذني شباب الأخلاق، قول ما شاء الله. هاي الشعلب أحمر، شوف شباب، هاي الشعلب أحمر بيضت. هاي الطيور، خلنا نطلعها لكم. قول ما شاء الله. هاي الفراخ مال ذني الرافيل، ويا رافل ذني بيضان. ذني الطيور شباب. طبعا السطح صار هاسي عدلهم شباب، كان يسبحن شباب. بين الطيور شباب. طبعا توني طيارتهن، والله حتى نسيت اجيب الجهاز. طيارتهن كلش يعني يطيحن، يعني جو يكضونهن من الحار قبل نزلتهن بالماي. بس شباب الطير اول ما ينزل عطشان، مو حارة الدنيا هاي الصيفية بعد جاي منا وهيج صيف. ها شباب، اذا طار الطير اجا يلهث خليه يرتاح شوية، يعني وخليه يشرب ماي، يعني يشربونه ماي. انتم بس ينزل الطير عطشان ما يلوه. هسه انا خليتهن يرتاحن، يلا خليتهن ماي قبل الطير يموت عندك. وذا الفرخات توهن طارن. هاي طيور شباب. شباب هاي التارة، هاي التارة شباب. فحل هذا المكعكل فرخن توهن فراخ بعد طينه، مات واحد. هذا خلينا نشوف لكم شباب. هذا البرج دقيت مرادي. هاي اذن ان شاء الله اجيب حلال. طلع الفحال. هذا منهن شباب. شوفوا شباب، مثل ما جاي يشوفون. اطلع لكم الافرخ مال نقول ما شاء الله شباب. طلع علم، طلع بصراوي. بين الفرخات اللي انا في البسوة شباب. بين الطيور جاي يسبحن. شباب هذا ابو ذيل الاسود، قلت لكم جلدنا على نثيته. شباب
عندي علاج مال بق، يعني من يطلع الفرخات. هسه انا جاي استعمله كلش فاداني. ذن الفرخات كلهن طلعتهن ما صار بيهن ولا حب. تدرون يا شباب خلنا اجيب لكم. رجعت لكم شباب هذا العلاج. شوفوا شباب ما يكلف 2000 دينار. ترى مو من البيطار جبته، من المحلات، كلش فاداني. شوف شباب طلعت منه فرخات. طلعت فرخات بهاي الموسم لا صار بيهن حب، بس هاي حبة بمنقارة. شوفوا شباب هذا الفرخ ما بينه صغيرة. هذا الفحل. شوفوا شباب راح اجيب له نثيف. يلا شباب وصلنا وياكم نهاية الفيديو. لا تنسوا الاشتراك بالقناة واللايك وتفعيل الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله. شباب تعاليكم الحلوة وتفاعلكم. مع السلامة.